انا لبناني وما بعرف ابدا شو يعني قانون. شوفوا هودا العالم، مين لحق القانون؟ شوفوا هيدا كيف ماشي على الطريق، شوفوا هيك كيف صف سيارته، شوفوا هيدا الاخوت عم بكب زباله، شوفوا هي وين حاطط البراد، شوفوا هاي الاخوت عم بفرقع، شوفوا هيدا وين رايح. ومن هون بلشت اسال حالي اذا في شيء ممنوع بلبنان، والجواب هو لا، ما في شيء ممنوع. مرحبا، اي طابق؟ الرابع. انا كمان. لوحدك؟ ممنوع. شو شايف؟ ما تسأل كتير أسئلة. تنفست؟ ممنوع. وقفت حد موتوسيكل؟ ممنوع. زمرت؟ ممنوع. كبيت زبالة؟ ممنوع. فكرت؟ ممنوع. شربت مي؟ ممنوع. okay، لا هو مش ممنوعين. لبنان عنده قوانين غريبة عجيبة ما حدا بيعرف فيها. شي مرة شايفين حدا ماشي لورا بنص الطريق؟ لأنه أكيد ولا حدا بيعمل هيك. إيه، شو عم يعمل هيك؟ لا لا انطر، أكيد هيدا واحد بس. شو؟ يعني خلينا نقول هيدا استثناء. يا ويلي، اجى الشرطي. شو بده يعمل الشرطي؟ هاي ممنوع. واخيرا حدا رح يوقفهم. ليش عم تعمل هيك؟ كل الناس بتعمل هيك يا زلمة. صح، يلا الله معك. شو؟ بس انت ممنوع. انا شو عملت يا خيي؟ ما بعرف بس ممنوع. في قوانين غريبة، بس اكيد في اشياء ما لها حل ابدا. شو بعدك عم تعمل هون انت؟ مراقبة. مراقبة شو؟ اي شيء. اي شيء؟ بس اذا في شيء بلبنان ما بده قانون هي الكهرباء. يعني كل شيء تمام، في كهرباء، ال AC ماشي، وبتقول اخيرا الامور مشيت. بس المشكلة انك ما بتعرف ايمتى الكهرباء رح تقرر تتركك، لان الكهرباء بلبنان مش مثل باقي العالم، هي مش بتنقطع، بتختفي. والاغرب انك ما بتعرف اذا هيدا قطع عادي او الكهرباء عم تلعب معك. يهطف التليفون. لحظة، أنا وين؟ بعد عني. لحظة، وين ال صار لي 17 سنة عايش بلبنان وها أول مرة بخاف من الكهرباء. ممنوع. يا خيي أنت كيف جيت لهون؟ بلبنان في ناس بتعمل المستحيل كرمال المصاري، واليوم اجى دورنا. حضرت كل شيء؟ ايه. okay، بنفوت اول شيء من هون وانت بتكون ناطرني برا. اذا كان كل شيء تمام بحكيك بقول لك تفوت، من بعدها بنوصل لعند الصرافه وبنقول لها تعطينا المصاري. ايه، بنفوت بنعلي صوتنا. ايه، الكل ينزل على الارض، هيدي سرقه، ولا حدا يتحرك. شو بنعمل هلا؟ ما بعرف، بس ما تنسى دورنا. ماما، ليش الحرامي ناطر؟ ما بعرف. رقم 24، تفضل. شو انتوا جايين تسرقوا ولا ناطرين؟ الاثنين، الاثنين. شو طلبك؟ اعطيني المصاري كلهم. okay okay. ليك يا خيي، شو بك؟ انا عندي كتير اورا. مش وقتك هلا يا فطحل. قديش بدك تسحب استاذ؟ كلهم. كلهم؟ ايه؟ استاذ معك 9 دولار و10 سنت. يا زلمه هيدا ما بيكفي يجيب شاورما. ولك اسكت اسكت. لك لك ملا اثنين عملوا هالقصة كلها كرمال 9 دولار و10 سنت. ايه ايه، ما تضحك، هيدي كل مصرياتي. لك سؤال حشرة، شو بتشتغل؟ انا YouTuber. هاي عم تسرقوا البنك. يلعن. يلا يلا يلا، وقفوا الفان. شو عم بيصير معك يا زلمه؟ وقفوا الفان عم يهرب. خلص يا خيي اتركنا. لا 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 لا، شو صار؟ فضل بنزين يا حمار، شو فكرك؟ نزل من ال van. okay. وبعد كل هالتحضير والهروب والتخطيط ما قدرنا ناخذ مصرياتنا. كيفك؟ يا خيي انت شو جابك لهون؟ ومن اغرب القوانين بلبنان هي انه ممنوع تسوق انت وسكران. لا ما بيفوت مفتاح. شو سكران؟ لا. عن جد؟ قلي قديش الساعة؟ الساعة بعطيك اياها ب10 دولار. عم اسألك قديش الساعة. ايه بس ما كنت عارف انه بدك اياها. كيفك؟ انا كمان. لا قاعد حد الكرسي. ما بحب اقعد على واحد عم يحكي. يعني انت عم تحكي مع الكرسي؟ لا هو عم يحكي معي. يلا فوت نام. اصبري شوي. لا. ما فيني روح. ليش؟ بعد ما خلصنا حديثنا. لا سكران على الاخر انت، يلا فوت نام. يلا تصبح على خير. ما تزعل، هي عطول هيك. يلا قل لهم يعملوا like و subscribe. شو؟ حتى انت ما عجبك الفيديو؟ يعني مثل ما قلت لكم في ناس بتعمل كل شيء كرمال المصاري، وفي ناس بتعرف كيف تستثمر مصاري مثلي انا. هشام. ايه تيتا؟ تعا يا تيتا تعا، خد هيدي حبيبي، هي الك، انتبه عليهم كتير منيح. ايه ايه ما تخافي. ما تصرفهم كلهم بمحل واحد، okay؟ حطوا كله على الاسود. يلا يلا يلا، خد يلا اعطوني المصاري. استاذ خسرت. وبما انه هيدا لبنان، خلينا نشوف شو صار اليوم. مساء الخير واهلا وسهلا فيكم بالنشرة الرئيسية. خلينا نبلش باهم اخبار اليوم. اعزائنا المشاهدين، كان في محاولة سرقة بنك اليوم، شو صار بالضبط؟ بس كنت بدي اسحب مصرياتي. وانت؟ انا فت معه لانه قال لي رح يعطينا 10%. طيب وقديش سحبت؟ 9 دولار. اوف، واضح انه الوضع الاقتصادي بعده صعب. ننتقل للخبر الثاني. قديش صار لك هون استاذ؟ والله من امبارح. وين رايح؟ على البيت هونيك. انت طالع من البيت ولا؟ يا خيي بعدني قايل لك رايح على البيت. مرحبا، كيف اسعار الاغراض اليوم؟ ما تذكرني. واضح انه الكهرباء انقطعت. اوه رجعت وراحت. المهم انه اجت شوي. استاذ شو رايك بالوضع؟ ايه وضع؟ حيلا واحد. سيء. يا استاذ وين رحت؟ قديش صار لك تشتغل هون؟ انا صار لي ابي بنزين 10 سنين. طيب في بنزين؟ no خلص. طب اي متى بيجي؟ اذا عرفت بلك. مرحبا استاذ، اذا ربحت مليون دولار شو اول شيء بتعمله؟ فل. من وين؟ لبنان. يا استاذ ما خلصنا معك بعد. طيب هلا بنرجع للاستوديو. وصلنا لنهاية النشرة، تصبحوا على خير وبنشوفكم اذا اجت الكهرباء. wow كتير حلو هالمطعم. اكيد انا بعرف نقي. wow انت نقيت؟ ايه. ChatGPT ايها العبد، اعطيني مطعم حلو رخيص اخذ بنت عليه. ليش انت عندك بنت؟ المهم التجربة. Bonsoir monsieur، هيدا المنيو لل dessert. Okay، بدنا شيء؟ لا شبعت. انا كمان. Okay هلا برجع لكم. انا كتير انبسطت اليوم. انا كمان. تفضل. ميرسي. 1 2 7 127. قديش؟ شو؟ ولا شيء. قديش الحساب؟ قلت لك ولا شيء. لا شو خلصنا؟ ايه. Okay بس بدي اعزبك استاذ تحط ال card. ايه اكيد. هودي بغلبته اوقات. جربها مرة ثانية. شو صار؟ ولا شيء، بس المكنة عم تتفلسف. المكنة؟ ايه هيدا من النوع يلي بيكون عنده شخصية. شوف جربها تاني ميلة. استاذ هي contactless. بعرف انا بعرف، بس جرب. طيب انت اكيد منك ناوي تدفع. يا manager تعال هون. مساء الخير، شو المشكلة؟ ما في مشكلة ابدا. ما الهيئة مش الدفع؟ ايه؟ ايه بس المشكلة مش من عندي. وين المشكلة؟ هيدا. يا استاذ المكنة شاغلة. ايه بعرف بس ما عم تفهم علي. خلص خلص انا بدفع. شو؟ لا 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 اوعى. خلص عادي. لا لا ما في داعي. مشان؟ خلص انا بدفع. كيف؟ عم فكر. خلص انا رح ادفع. شكرا. ايه انا كتير انبسطت الليلة. ايه. رح نظهر مرة تانية. ايه؟ وهيك بنكون وصلنا لاخر الفيديو. اذا عجبكم بدكم تشوفوا بعض اعملوا subscribe. ممنوع. ياه حتى لهون جيت، تعال هون وليه. What the fuck?